السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم غنشوفو واحد غنبداو واحد السلسلة ديال الجينيتيك، يعني سلسلة ديال الدروس جينيتيك، ولكن سلسلة ديال الغيزيم ماشي كدرس، يعني غيزيمي ديال الدرس جينيتيك اي 5. هاد الفيديو هذا غيكون كغابيل، يعني يعني تذكير فقط. والدروس اللي ماجي ان شاء الله غيكونوا متسلسلين، يعني هذا مورا هذا، وغيكونوا منظمين، ولكن ريزيمي يعني ملخص. المهم، كيفاش تكون تعرفوا باش تبداو الجينيتيك ديال اس 5؟ اولا خصكم تكونوا كتعرفوا، يعني قريتوا الجينيتيك ديال اس 4، يعني فهمتوا لاغب جينيالوجيك، كتفهموا تحلوا اغب جينيالوجيك، كذلك كتفهموا تحسبوا لي ريسك، يعني واخا شويه. ولكن في هاد الدروس هادو ملي ما تجينا يعني تفهموا مزيان كيفاش كنحسبوا لي ريسك. يعني مثلا هاد الابن هذا اللي عيتولد، كيفاش يعني شحال غيكون احتمال يقدر يكون مريض، وكذلك الفريكونس. المهم شكون نعرفوا لي ريسك. لي ريسك فين كنحسبوه في شي مالادي، واحد المالادي كيكون ريسيسيف، يعني كيكون متناحي. هاد المالادي كيكون اما لي اسيكس، يعني يعني اكس كيكون، ولا مالادي اوتوزوميك، يعني لي واحد كروموزوم ماشي سيكسيوال. اوكي. كذلك كذلك شنو غنشوفو هنايا؟ غنشوفو لي مالادي دومينو، واحد لي مالادي وانواع ديال لي مالادي دومينو، والانواع ديال لي مالادي ريسيسيف. لان في هاد الدرس هذا، في هاد الدرس ديال جينيتيك اي 5، يعني كنهضروا، يعني كيهضر على غير على لي مالادي، وشنو الاسباب ديال لي مالادي، وشنو هما كيفاش نقدروا نعالجوا هاد لي مالادي. وكاينين لي مالادي ما كيتعالجوش، كيكونوا هما وراثيين. كذلك التكنيك، كيفاش كنعرفوا، يعني كنحلوا كنعدلوا اناليز ديال لي مالادي. يعني كاين بزاف ديال لي تكنيك، وكاين لي ميثود، يعني كنسميوهم الدياغنوستيك. يعني لي ميثود دياغنوستيك غنشوفوا الانواع ديال الدياغنوستيك، وغنشوفوا لي ميثود، وغنشوفوا لي تكنيك ديال ايتيدي ديال لي انومالي جينيتيك. المهم شني كذلك خصنا نفهمو في هاد الاس 5، في هاد الجينيتيك ديال الاس 5 خصنا نفهمو اي مثلا اي مصطلح في هاد الاس 5 خصكم تعرفوا الديفينيسيون ديالو. مثلا مالادي ميتوكوندريال، شنو هو الديفينيسيون ديالو؟ مثلا كروماتيد، شنو هو الديفينيسيون ديالو؟ مثلا لي هيستون، شنو هو الديفينيسيون ديالو؟ مثلا مالادي دومينو، شنو هو؟ مالادي ريسيسيف، شنو هو؟ شنو اخر؟ كاين بزاف ديال لي مثلا نعطيكم واحد ليكزومبل ديال لي ديفينيسيون. مثلا الديفينيسيون شنو هو؟ ديفينيسيون ديال موزايك جيرمينال، شنو ديفينيسيون ديالو؟ شنو الديفينيسيون ديال مثلا نيو ميتاسيون، يعني ديال نيو ميتاسيون ولا انتيسيباسيون. مثلا شنو هو اكسبريسيفيتي فاريابل، شنو هو الديفينيسيون ديالو؟ المهم هادشي هذا من بعد غنشوفوه، كل حاجه غنشوفو لها الديفينيسيون ديالها. انا كنعطيكم دابا غير لي غابي شنو خصكم تفهموا في هاد الجينيتيك اي 5. شنو كذلك قلنا الدياغنوستيك. المهم هاد دابا غنشوفو واحد ليكزومبل ديال ارب جينيالوجيك. عندنا هاد الارب جينيالوجيك، قالك يعني شنو، واش هاد لي مالادي ريسيسيف ولا دومينو؟ وقالك شنو هو، واش هو لي اسيكس ولا اوتوزوميك. كيفاش غنشوفو؟ المهم اول حاجه كتشوف
هذا كتشوف هذا يعني المرأة وراجل تزوجوا ولكن هما ماشي مراطين. دونك شني كتقول ان لي مالادي هو ريسيسيف، لان الي الريسبونسابل هاد لي مالادي هو ريسيسيف. وعندنا في الريسيسيف شنو كيكون عندنا جوج الشروط يعني خصكم تعرفوها في الريسيسيف. المالادي ريسيسيف كيكون عندنا واحد الصوت جينيراسيون، يعني واحد بحال التنقيزه كنقولوا صوت دو جينيراسيون. وكذلك شنو كيكون عندنا واحد ترانسميسيون اوريزونتال يعني افقي. يعني ملي تشوف ترانسميسيون اوريزونتال يعني لي مالادي كيمشي اوريزونتال افقي، اعرف ان هاد لي مالادي هذا ريسيسيف. المهم نكملو. قالك هنايا عندنا واحد الصوت ديال الجينيراسيون لان هنايا ماشي مراطين وهنايا ماشي مراطين الفوقانيين، هادو مراطين. يعني كاين يعني مثلا جينيراسيون عندنا مريضة وجينيراسيون ماشي مريضة، يعني قلنا الصوت ديال الجينيراسيون. هاد التحليل هذا من بعد نكتبو في واحد الفيديو، دابا عطيتكم غير كغابيد. المهم نكملو التحليل ديالنا ديال هاد ارب جينيالوجيك حيت هادشي اللي كيطيح. عندنا واحد لانديفيدي اتان، يعني عندنا واحد انديفيدي اتان ايسي يعني منحدر دو بارون سان، يعني دو بارون ماشي مرضين سان. عندنا ترانسميسيون اوريزونتال قلناها. هاد لي مالادي نو اباريت با دون توت جينيراسيون، يعني هاد لي مالادي مظهرناش في جميع لي جينيراسيون. دابا وقفنا يعني كملنا التحليل ديال واش هو ريسيسيف ولا دومينو. دابا غنشوفو واش هو لي إيكغيك ولا لي ا 6 ولا اوتوزوميك. غنشوفو دابا إيكغيك، كنشوفو يعني اذا كان لي ا إيكغيك خصو يكون يعني توت لي غارسون دوا ايتر مالاد، هما العكس، ماشي كاملين لي غارسون مالاد. ثانيا عندنا كتعطيلو واحد ليكزومبل، كتقولو لانديفيدي جوج في جينيراسيون الثانية ني با اتان، دونك لا مالادي ني با بورتي بار إيكغيك، ماشي على إيكغيك، منحملوش على إيكغيك. غنشوفو دابا إكس. قالك إكس أنه سولمون لو غارسون كي سون اتان، يعني غير الذكورة هما لي مرضين. عندنا الجينيراسيون الأولانية لانديفيدي تالت، وجينيراسيون الثانية لانديفيدي ثلاثة، وجينيراسيون أربعة جينيراسيون الثانية لانديفيدي أربعة، وجينيراسيون ثلاثة لانديفيدي سبعة، هما لي مرضين. دونك يعني دونك شني كنقولو با دو في اتان، يعني مكاينشي لي في يعني العائلات مرضين، كاين غير لي غارسون. با دو في اتان، با دو ترانسميسيون بير فيس. كتقولو با دو ترانسميسيون بير فيس علاش؟ لان الاب ما كينقلش لي مرض. قالك هنا ان بير اتان نو ترانسميت جامي لا مالادي ا سون غارسون. الا كان واحد الاب مريض ما كينقلش لي مرض ديالو من العيال ديالو لي غارسون، ما كينقلهمش. قالك هنا دونك لا مالادي ني با بورتي با يعني على اوتوزوم، دونك لا مالادي ريسيسيف لي ا 6. غنشوفو واحد لاغب جينيالوجيك اخرى. المهم شوفو هنايا كتعدل لي زاليل، مثلا هذا مرضي دومينو. لي زاليل ريسيسيف هو ام، هو ريسيسيف هو اللي مسؤول على المرض. اما لي زاليل ام اللي سميناه ام كبيرة يعني ماجيسكيل هو سان، اما مينيسكيل هو المسؤول على المرض. ها هما كتعمل كيقول لك اعطيني الجينوتيب ديال كل كيف في الاسئله كيقول لك اعطيني جينوتيب ديال لانديفيدي كيسميهم لك صافي، وانتينا كتعمل لهم على حساب التحليل اللي عملتي نتينا. غنشوفو لاغ جينيالوجيك اخرى. هنايا عندنا واحد لاغ جينيالوجيك
اخرى نشوفوها. قالك هنايا كتشوف الاب مريض والام ماشي مريضه، دونك وكتشوف الابناء كيكونوا عندنا لي في مراطين ولي غاسون مراطين، يعني عندنا مخالطين، وعندنا جميع لي جينيراسيون مريضه، كاين لي فيهم مريض. دونك شنو كتشوف هنايا؟ كتقول ان اول حاجه لي مالادي هو دومينو. دونك ملي كتقول لا مالادي دومينو كتعدل ام اليل، الاليل اللي يعني كتسميه ام ماجيسكيل هو اليل ريسبونسابل دو لا مالادي، اما ام صغيره اليل سان هو ماشي مريض. كنعدهم على جنب باش الاستاذه تشوفوها. دابا غنشوفو يعني هاد الشيء هذا كتحلو في الورقه الوثائق، من بعد كتكتبو في الورقه ديال الامتحان. المهم غنكملو التحليل ديالنا واش هذا مالادي دومينو ولا ريسيسيف. المهم عندنا لا مالادي دومينو، عندنا ترانسميسيون يعني انتقال كيفاش فيرتيكال، يعني فيرتيكال هو عموديا، في الدومينو كينتقل عموديا لي مالادي ماشي اوريزونتال. عقلوا عليها، عندنا لي مالادي وما عندناش شي صوت دو جينيراسيون. بون نكملو التحليل. قلنا المالادي دومينو علاش؟ لان ترانسميسيون فيرتيكال، وعندنا لي مالادي توشي توت لي جينيراسيون، يعني كيتوشي كيقيس جميع لي جينيراسيون. عندنا لي مالادي اتان لا ديسوندونس، لي ديسوندونس اي سون بارون، يعني عندنا المالادي كيتوشينا لي ديسوندونس، يعني ديسوندونس، وكذلك شنو اسمه الاباء لي بارون. chaque individu atteint ici une parent atteint d'un parent atteint، يعني قال لك هنا chaque individu يعني هو مريض، هو يعني منحدر ملي بارون اتم واحد فيهم كيكون مريض، اما الاب واما الام. نكملو. قلنا عندك هنايا دابا سالينا التحليل ديال واش هو دومينو ولا ريسيسيف. هنايا صافي عرفنا انه هو دومينو. دابا غنشوفو واش هو لي ا 6 واش هو لي ا اوتوزوميك، اما ايغريك ولا اكس ولا اوتوزوم. غنشوفو دابا ايغريك، نبداو بايغريك. كنشوفو ان لي في اتان، لي في ما عندهمش ايغريك، دونك هادية صافي مشات، يعني ماشي على ايغريك. دابا غنشوفو على اكس. اكس كنقولو لا ني با لي ا اكس. علاش؟ لان لانديفيدي في الجينيراسيون الثانية، لانديفيدي الثالث هو لانديفيدي الثالث دوا ايتر سان، يعني الا كان على اكس خصو يكون هو صحيح. الا كان على اكس خصو يكون هو صحيح. علاش؟ لان الام ديالو غتعطيه اكس والاب ديالو غيعطيه ايكغيك، دونك الام هي صحيحه، دونك شنو في هاد الحاله دي خصو يكون صحيح. دونك دابا احتمال صافي عرفنا انه هو ماشي محمول على اكس. غنزيدو نعدلو التحليل ديالنا. كار il va hériter، يعني هو ورث، يعني hériter y de son père، ورثنا x من عند sa mère، دونك هو x ديما صحيحة، دونك هو ماشي محمول على x. عاود عندنا ترانسميسيون بير فيس، عندنا ترانسميسيون، كاين واحد ترانسميسيون بير فيس، يعني الاب كينقلنا لي مالادي عند لي فيس، يعني عند لي غارسون. دونك لا مالادي اي بورتي بار ان كروموزوم اوتوزوميك، يعني هاد لي مالادي هذا هو محمول على اوتوزوم ماشي على غونوزوم. غونوزوم هو سيكسيل صافي. المهم هذا التحليل هذا خصكم تعرفوا كيفاش كتحلوا لارب جينيالوجيك، وباقي نعطيو ان شاء الله ليكزومبل اخرين.
وصافي، وكتعدل لا ليل ديالك كتكتبو، وكتعمل الجينوتيب، يعني الجينوتيب ديال كل واحد اللي عطاوك في الاسئله. مثلا عطيني جينوتيب ديال جينيراسيون الثالثه، ولا جينيراسيون اربعه، ولا عطيني جينيراسيون ديال ان دي في دي اربعه في الجينيراسيون اربعه مثلا، وهكذا. صافي. المهم كيف اهم حاجه في هذا الارب جينيالوجي، كيفاش عرفنا انه هو ماشي محمول على اكس. عرفنا ان بما ان الاب مريض والام ماشي مريضه، عطانا واحد الانديفيدي الكارسون مريض، دونك ماشي محمول على اكس، لان الام هي اللي كتعطي لي كارسون اكس، والاب كيعطي لهم ايكغيك. صافي، وهادشي اللي كاين في هاد المهم. عطيت جوج ديال ليكزومبل، كنتمنى تكونوا فهمتوا. وان شاء الله الدروس اللي ما تجينا غنمشيو بالتسلسل. غنبداو بالمالادي دومينو، غنشوفوا لي مالادي دومينو، غنشوفوا الديفينيسيون ديالو، وغنشوفوا بعض ليكزومبل، ومن بعد عن دومينو اوتوزوميك. ومن بعد غنمشيو للغيسيسيف عاود. الغيسيسيف هي طويلة، علاش؟ لأن فيها لي غيسك غنشوفو الاحتمالات ديالها، وكيفاش كنحسبو لي غيسك كل حالات. والمهم بشوية بشوية تنكملو الدرس، تنكملو هاد الغيزيمي. المهم تهلاو فراسكم، وبارطاجيو هاد الفيديو هذا مع صحابكم، مع الدراري اللي كتعرفو، مع البنات. المهم بارطاجيو هذا، دعم الفائدة. بارطاجيوها في الجروب في فيسبوك، ولا المهم في مكان، وعملوا. المهم في الاخر كنقولكم يعني عملوا جي من هذا الفيديو هذا، وعملوا اذا ما كنتي شي يعني عملتي ابوني، اعمل ابوني. المهم بون كوراج والله يعاونكم.